وجاءتني رسائل من بعض البلدان العربية ومحتفظ فيها أنا في هاتفي وأعرف أصحابها، وسأسجلها في مذكراتي للتاريخ ولأبنائنا لأريهم خوارج القرن، كيف إذا اختلفت مع أحد منهم في الفكر يهددك بالقتل. ناقشني يا أخي، أنا أصلي معك وتصلي معي، أصوم معك وتصوم معي، أقول لا إله إلا الله وهل شققت عن قلبي، فكيف تكفرني؟ فلما اتجهوا إلى سارية اتجهوا لعلهم يحطمون هذا الصوت الذي يتكلم بهذه اللغة، وقالوا إنه إذا لم يرتدع فلنا موقف آخر معه. أقول لهم قيل لسيدنا علي ضع لك حرسا، قال نعم الحارس الأجل. وأقولها اليوم، هذا فكري، فإن حاولتم أن تناقشوني وتقنعوني بأفكاركم فأنا مستعد للقبول. فسوريا اختارها الله لتكون رسالة التعدد الجميل، وليكون كل أبنائها نموذج للتكامل. وحينما عفوت ومددت يدي بالعفو وقلت اللهم اشهد أني عفوت عمن قتل ولدي، ما كنت بدعا، إنما كنت أقتدي بحبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم لما قال لمن قتل عمه حمزة ولمن قتلوا أحب الناس إليه اذهبوا فأنتم الطلقاء. فإذا كنت أدرس مدة 40 عام هذا الدرس ولا أطبقه في أول عاصفة تأتيني فأنا كاذب في كل ما علمت. رحم الله سارية الجبل ابنكم الشهيد الغالي